السلام عليكم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علم. كلنا متعودين ان صوت نغمة الايفون بتاعتنا بتبقى كده، لكن النهاردة ان شاء الله هنتعلم مع بعض ازاي نغير نغمة الايفون لاي نغمة انت حاببها وبطريقة سهلة جدا بدون استخدام الايتونز او انك تعمل جيل بريك للايفون بتاعك. يلا بينا نبدأ. اول حاجه هنعملها هننزل 3 برامج من الاب ستور. اول برنامج معانا اداره الملفات، تاني برنامج معانا ايزي رينج تون ميكر فور ايفون، تالت برنامج معانا جراج باند. الخطوه اللي بعد كده البرامج ما هي معانا اهي على الجهاز هنستخدمهم بنفس الترتيب ده. هنفتح اول برنامج اداره الملفات، انا حطيت اللينك هنا بتاع الفيديو اللي انا عايز انزله وضغطت تحميل. بعد كده بختار الجوده اللي انا عايزها. بعد كده بدخل على التنزيلات، في واحد اهو مكتوب وصل 73%، استنى لما يوصل 100% يديني علامة صح. وبعد كده هنشوف الخطوة اللي بعد كده هنعمل ايه. دلوقتي الفيديو وصل معانا 100%. تمام. بعد كده هندخل على ملفاتي، هنلاقي الفيديو موجود فوق اهو. هندوس على ال3 نقط دول، وبعد كده نختار حفظ لألبوم الكاميرا. هيظهر لنا فوق تمت عملية الحفظ بنجاح. بعد كده هندخل على تاني برنامج معانا اللي هو ايزي رينج تون، ونختار ميك فروم فيديو. الفيديو معانا اهو ندوس عليه. دلوقتي الخطوة دي لازم، دي معلومة ان ما يزيدش عدد يعني ثواني مدة رينج تون عن 30 ثانية. فانت تحاول تسمع، تظبط 30 ثانية، تضغط بلاي سيلكتد الاول تسمعها المقطع اللي انت عايزه، وبعد كده تعمل سيف رينج تون. هنظبط المقطع وبعد كده نعمل سيف. انا دلوقتي حددت المقطع اللي انا عايز اقطعه، مدته 29 ثانية بوينت 64. بعد كده بضغط بلاي سيلكتد عشان اسمع المقطع اللي انا عايزه الاول قبل ما اعمل سيف از رينج تون. بعد كده بعمل سيف از رينج تون واسميها بالاسم اللي انا عايزه، القاهرة مثلا. اوكي. بعد كده بعمل done. بعد كده بدخل على ماي رينج تونز، وبعد كده بدخل على القاهرة اهو، بدوس عليها وبعد كده بختار اكسبورت ناو، تاني اختيار، واختار مور. بعد كده بنزل بختار كوبي تو جراج باند، وقال هو البرنامج التالت معانا. ظهرت عندنا هنا اهي، بيقول لي waiting to upload. هنستنى لما تعمل upload على البرنامج الاول. الأغنية دلوقتي اترفعت على جراج باند، هندوس عليها دوسة طويلة. بعد كده هنعمل لها شير، آخر اختيار. بعد كده نختار رينج تون، الاختيار اللي في النص. بعدين تعمل كونتينيو. هو بيقولك هنا اهو ما تزيدش عن 30 ثانية، الكلام اللي احنا قلناه في الأول. كونتينيو، الاسم لو عايز تغيره. بعد كده تعمل اكسبورت، بعدين تعمل اوكي. بيعمل دلوقتي exporting as ringtone. هتستنى لحد ما يخلص. بعد كده هيسألك يقولك use sound as،
هندوس عليها. عايزها نغمة لايه؟ طبعا هنعمل ستاندرد رينج تون. خلاص كده يعني كل حاجة احنا عملناها. هندخل بعد كده على نغمات الموبايل، هنلاقي النغمة فعلا اتحطت. اخر حاجة هنعملها معانا، هندخل على السيتنج عشان نشوف الرينج تون اتحطت على الجهاز ولا لا. بعد كده هندخل على الساوند اند هيبتكس. مظبوط فعلا الرينج تون اهي، اسم القاهرة اللي احنا كنا مختارينها. دي كل النغمات اللي انا حاططها عندي على الجهاز لحد الخط الفاصل ده، هتلاقي خط عريض شوية. ودي النغمات اللي بتيجي مع الايفون، اشهرها طبعا النغمة دي. دلوقتي هسيبكم تستمتعوا بالكينج والهضبة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واللي عنده اي استفسار يسيبهولي تحت في الكومنتات. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. وفي نهاية الفيديو وكل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.